رانا لحقنا يا اخي. احبس احبس احبس، رقد. وراها الدار. رقد. رقد خلاص. وراها الدار. ارواح هبطت. هذا احنا المفتاح. يا ودر يدوها والله، ارواح. دوري ماتريال، انا ما جيت جيب هاني زيدي دوري ماتريال. ويلي ويلي، هات الارواح برا هذا يا. شايك اني شايك. اسمع، دويره. زعما. خلاص قال فيها درياتو هانا. اسمع، هدر مع خوك، هدر مع خوك، انت ساكت ديما ساكت عاقل ديما. يا ودي حقو يحضر معاك يا. اسمع، شوف، نزلت انت. ابو خير من دارنا. هذا القربي تاع الدجاج حالك تقبلنا هذا المرة هذه. اسمع، كي ندخلوا الله قال راني نقص تشوفها. انا نقلبها بوي. وعدت ما نشوفش. ايوه. قلبوها زين. ها متني. لحساب الدار، لحساب الدار تعود. خلينا فاهميني. آه. المرأة لازم تقلبوها من كراحها الراسها ما ابويا نشوفش. نقول لك ما آه. لحساب الدار السلعة زينة وما اعرف. يا. زوجنا وياك هنا. خلاص. آه. شنو هي؟ خلاص يلا ندخلوا نقلبوها. قلبوها زين. ها. يلا، اقرا. هيا. خلينا بقرا والله. وابوي وهذه ميرا على راح نجيبوها هنايا. هاو در تقعدوا بلا مرا ودر وانا يطيب لكم وانا يوكلكم وانا هاو در نطيب لكم انا. العبوها sérieux. خلاص. راه كل خطاب رطاب. آه. اروح يا لينا ما راه. تقولوش بني عندي كروسه. لا لا، عندنا ال matériel يقول بعد خيمنا. لا لا، ما يعينوناش. طب طب وليدي طب. اهلا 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 وليدي. عمي لبارك، اهلا اهلا، تفضل تفضل وليدي، تفضل، اهلا اهلا اهلا، تفضل، مرحبا بك. وقيل أهلا يا عمي. وقيل يا عمي. خويا المرا ولا واش؟ ايه، واش راك الحاج؟ رايحين ولا الاسلام بياو. اهلا وسهلا سي الحاج، تفضل تفضل. بسم الله بسم الله بسم الله. تفضل الحاج، تفضل. بسم الله. تفضل وليدي، تفضل. يجعلها شر ما ضر. تفضل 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 يا الحاج، جي هنا جي هنا، الوطا خير الحاج، جي هنا الوطا خير الحاج، جي هنا. ايوه. وش بسم رايك؟ الله بسم الله. مرحبا بكم. والله قال وش باس لا باس. لا الحمد لله، واش راك الحاج؟ لا باس. واش ريحت شوية ولا مازال؟ لا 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 باس، راني كالعود راني. وين معاك وليداتك؟ هي ها الله وليداتي. يبارك الله يبارك الله. هذا قدور. الله يبارك الله يبارك. وهذا جلول. الله يبارك. إيه. واش راكم وليداتي؟ لا باس لا باس. الحمد لله، مطيع عينك والله تبقى شوية الحاج. لا لا، الحمد لله سيدي وليداتي. هذه الزينة. ها قلنا امهم ماتت الله يرحمها. وقلنا نشوفوا كاش مرة تخبز لهم الكسرة ولا صح صح. ولا توكلهم ولا كذا ولا تغسل لهم حوايجهم ولا تعود مهمتهم اخا. ها وبيهم هو مازال يعدي نهار. الله يبارك. لا لا لا. الله يبارك. وشنو هي؟ ما سعادش بارك. الله بوينا يبارك. بطل. الله يبارك. إيه. لا قدايم بطل. يا خويا واش نقول لك؟ تاخو المراة. انا اخوها الحاج إيه. يا وليدي وكذا اسمك؟ اسمعني حميده. حميدة. إيه. يا حميدة، كما يقولوا الناس الاولين، جيناكم بالحساب والنسب. اهلا وسهلا اهلا وسهلا اهلا وسهلا. ايه جاوها موليداتي. الله يبارك الله يبارك. يفيريفوا المراضي. معليش. حاجة هي لاباس مش لاباس. مريضة ولا؟ لا لا، الحمد لله هاتي لاباس عليها. هاي لاباس هو. هاتي والله ما تخصها حاجة. وتقبل تروح تعيش برا. يا خا شنو يا قلم وشيا. هذيك اللي تحوس عليها. خلاص احنا ثاني نحوسوا على آه. روحوا شوفوا منكم جديدة، روحوا. استناني دوك نعيط لك تبقى تشوفوها ولا لا؟ لا لا، يشوفوا وليداتي هم اللي يفيريفوا، انا مانيش نشوف. ها راني استناني. مكلفهم ها بنفسي. استناني نديرها في ال chambre، راها تعود في الكوزينة ولا واش؟ دبر راسك، روح دبر راسك. ها استناني تفهم. وليداتي هما اللي يقيموا بها. ها ها ها. بوي راح يصلح فيها، راح يحشيها لك عبدو، راه عندي صاحبي طولينا عبدو. يا تلطول يلا شادي يكرسوا ولا نعاونوا. ها ما اعرف، ها وراه عبدو على طول. يفيريفوها، روح نقول لك روح اجلوه، ربما يعود عندها مرض شين ولا نحصلوا بها. ولا قلت لك ندوها لطولي. فهمتي؟ شوف تفيريفي من تحت وهذا من فوق. خلاص وتقلب لطول زين. يتلونا طول قلبوها عينيها. يا خرا قنطار تاع ماكياج. عندي صاحبي عبدو هذا نديها له لا بعد ما قلبوها نتزوج. قلبوها عورة عايبه عقونه. ها ها. يقلبوها زين. ها ها. راني نشتي ال code d'origine. يا سي حميدة هذا، حميدة هذا ما عرفتش جاب، بس الشيخ راه كاين في دار ياسر، انا طيب خير وخلاص، طيب خير وجدها ما نعرف وين جاب. يا وين خطابه خطابه، شوف ما تزيدش ما تقعديليش هنا، ربي يحفظك انا جبت لك لاصقه ما تبداش تسعة يا اختي، انا بلعت. بسم الله الرحمن الرحيم، حصلنا فيك هذا. يا وهذا خويا على بحال يزوجني انا، بحال نزوجها ما عرف على يزوجني انا. ها واش عليه نتزوج خير ولا نقعد في دارنا؟ يا سيدي كنتفك منهم من عياطهم ومن حسهم، ديما داير لي حس. هاي واجدة طفله لا تجي تشوفها. لا لا لا، راه عندي وليداتي هم اللي قلبوا دي وليداتي. روح عشان ولا غادو روح شوفوا السلعة، روح شوفوا السلعة، انا عادت ما هي السلعة اللي تفضل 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 وليداتي، تفضل تفضل. تا وش يقولوا لك تا؟ الدور. وانت جلور. الله يبارك الله يبارك. بارك فيك بارك فيك، وراها المدرسة. استنى ريحنا، راني جايك، ريح ريح ريح. نمشي نمشي ونريح. معليش ريح وليدي وما تقلقش. هو خلينا من هذا والحلقة. اسمعني اسمعني. بارك الله فيك. واحد من في الشنطة والله جاوب جا راجل يجي يخطب عندي داري. هاي راح الولاد وبارك. حاب راجل يخطب. يا ولدي قولات وبارك. ولكن كي تجي قول لي نحيني اياه نشوفوا دي سبور. روح. وين الراجل راهي؟ نحينيك ها؟ نبدا عينيا. واش راكم وليداتي؟ واش راك؟ لاباس. بخير لاباس بخير لاباس، واش راكم؟ هادو وليداتك في الطايله. هذو انا. هادو هما وليداتك في الطايله. وبيكم جا معك. جا. بيكم صغيرة، صغير بيك. زين زين. ايه وش بيه؟ راني نشوف راني. لا راك تشري في بقرة والله. لا لا تشري في بقرة. لا لا تجي لي بلاصة. لا لا مش هذا، قال لكم شوفوها ما قالكش قلنا بالسلعه. ها معليش قنص. راه مشطول. لا لا زينة زينة لاباس عليها، سالت عيوب الله يبارك. امشي امشي. لا لا لاباس عليها لاباس عليها. امشي. الله يبارك ما شاء الله. رفيق رفيق. شنو ترفع كراعها بساعة بساعة. لا حد لا حد سي. اسمع راح نسقسيك، راك تشري في بقرة والله. يا راني نديها بنحر. لا لا ماكش تشري في بقرة صاحبي. وانا وين ما كنا في بقرة. تشري في بقرة. هاي تشوف فيهم هذا راهم شريت هزنا في كنعيات. كاين شي مريض مالته ولا شيء. نشوف فيها عاطلة ولا الدواء عاطلة. هاي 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 تمشي لاباس عليها. تاخذ البالة البيوش. لا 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 بابا. راح تاخذ. طيب ايوه طيب ممتاز. ايوه يا ربي راح والله. ها. راح ماكله دواها. تاعي دواء ما يشتاك في الدواز. صح ما عندهاش كونسير. يا عافية. بسم الله. لا لا بشو بشو عليها بشو عليها بشو ما تمسش. معليش قلبك تا وتعقب ليها انت. لا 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 لا. وش رايك؟ هو باقي لا لا ما كانش. وشنو البابا ولا انا طيب قهوة طيب كسر نغسل ونقشر. ها تعاونينا في الفلاحة كما كتعاون فينا. لا نخدم خدمة المراة انا. تخدم خدمة المراة وشنو؟ ايه المراة ما كانش تخدم. لا تراني متفاهم مع بويكم، انتم راك ذاك بقى شوفوا برا. بنتفاهموا الورد انا وياه، هي راها ما تديش. ما لا شوف اسمع هذه الشيخه ما نتفاهم. وازيد حق انا نقصر معاك. شنو الشيخ؟ اعطوها نعطوها حوايج انا سيدي ما تنوى انا جايب كاميرات لا لا جايب كاميرات والناس كما انا طيبكم في القهيوه والكسيره. الله يعافيك. ديروا همكم ديروا همكم تعوضتم علامكم، راها حنين المخلوق راها والو. هاكي صافية من الامراض. الله يبارك والله. مش ندي حاجة انا وبعدها نعشي. خويا ودابا روح يبارك روح يبارك الله يبارك. يلا هيا اسمع واش مليح عجبتكم ولا ما عجبتكم؟ ما هناش ما هناش ما هناش ما هناش. سقط سقط. خلاص دبروا روسكم بينكم بين بويكم ما طبلكم شفتوه هذا. جربت والله قا جربت مزيان يا بويهم خير. يا سيدي ها هذا كاع vérification. ماني جاي. ها روحوا لينا. ها خويا. ها عمرني رحت وقلبي يخبط انا. خويا. واش؟ السلعة ما هناش. واش؟ ما هناش. ما نبقاش منك انت راك قاتل بيك الورث وبيك. visage زين ها الخدمة والو. عجباتو visage حقي اسقو. وش يديروا فيها؟ لا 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 كيف عرفت الخدمة والو تاي؟ تستيتها. ها؟ قالت لي راني قاطع قهوة وطياب. كي ها واش دير؟ طيب لكم وانا اللي يحب الماعز في وسط مالي لا. ها؟ وانا وشته. يا تلمكم مروح نقول امكم محال نلقاو وحده كيما امكم ما نلقاوهاش. هذه راه ما فيهاش 50% من الافعال تاع امها. فيها 30%. هكذاك. ما عليش تعرف طيب لنا قهيوه ولا درنا كاش حوايج وخلاص. وانا اللي يخدم خدمة امها تا امك ما كانش اللي يخدم الخدمة نتاع الام ما كانش. دوكا كي تجي القهوة نعرفوها تعرف طيب ولا لا. ويلي يا ويلي يا ويلي لا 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 لا. يا خويا ما يجيبوهاش خير. يا ودي نجيبوها ودي نقعدوا حنا هكذاك والله ما ديرولناش طنطانو. ما تقوليش يحلب نهار واحد اخرى. يا سيدي بك من الحليب نحلب انا سيدي حقيقة ها انا نحلب. قلت لك راه مش شاتي ما شاتي قد راهولي. يا زين شاتي مريض. هي زينة على كل حال. سيري. العاش. بسم الله بسم الله بسم الله يا عايش هذه تشربها normal ماهيش موز ولا حلوة. لا لا انا مادام جيتكم نشربها واللي شربتوها انتم نشربها. يا اخي ما كثرليش. شربتوها موز، شربتها معاكم موز، شربتوها حلوة معاكم حلوة. يا اخوي الله يحلي ايامك ان شاء الله. مرحبا بك سي الحاج، مرحبا بك. بسم الله بسم ها السكر، ها هو السكر، ها السكر. الله. وش هذه؟ اطلع مش كما هذه من الاول هذه. هاكا فهمني. اطلع مش كما عندنا. دير السكر. امكم راها دير السكر وحدها باه تبرد. لا لا احنا نشتو نديروا السكر وحده والقهوة وحدها. وما راه كلش وحده. كلش في وحده. البلاد. انا كلش وحده. في البلاد. كلش وحده سي الحاج. الاولى. راك تفريفي فيا واش؟ عجبتني بارك عمي الحاج. عجبتك حقراني من بعد نولي مول الدار. على حسابك تفريفي فيا تقول ما ديك تا والله. الله يبارك. عاودي قهوة معاك الحاج، مرحبا بك. وهذه عندك قالت اختك عايشين هنا. هنا انا وياها. ما عندكم مشورة ما عندكم. لا ونا نشاور وما نشاور حتى واحد انا. لا لا راني سقسيت عليك وانت راجل طيب الله يبارك. حاج بيت ربي زوج مرات. وين زوج؟ زوج والله قالوا لي زوج. يا ودي وش نقول لك؟ الله يبارك. كان هي بالحج. هادو يكذبوا عليك. واش؟ انا مازال كاع ما حجيتش. ما حجيتش منو؟ مازال. ولا يقولوا لك الحاج؟ يا كي يقولوا لي الحاج شغل لا لا قبل بطل بطل. ايوا باين بطل باين. ولا باين بطل. بطل الله يبارك. هذا مش بطل هذا بطال. لا لا الله يبارك. ايوا بدينا في الهضرة الناقصة. او تقول ها جيب اسمها. ما دام راه هذه جيبها. ايوا ها جيبها. حاول شوفها. لا لا نشوف قلطاي انا راه من بعيد. تغسل قلطايا. هي الفايدة في العقلية. الفايدة راهم دريباوها وليداتي. نوض ما تكثرش الهضرة انا ما شتيش راه راسي يوجع بيا. ويا هذه اللي دار لك القهوة مرة راه يزعل فينا. هذا اللي بدا يمس فيا منا ومنا. يقول لك سيد راه مترفه. والله. يا احنا نجيبوها نعقبوا بها ايامات ونخبطوها بركلات. ومن بعد جيبوا لي عروس اخرى. وبعدها صكه ذهب جابت. يا خلاص. هذاك مكان. ولا طيح حاجة لول في البير. هذاك لوحة ولا بحيها قدور في البير. راه حشام الحاج ما تراعيش ليه ها؟ راني حشام انا اكثر منها. بوي صب هون حرام عليك بوي لسه ما كتبتش. امسك خير. خير واش راكي لاباس؟ اقعدي ما تكثريش هذا. بوي راح تدينا بوي عملوا ولا هي؟ وانتي درتي لنا قهوة مرة صاحبينا. اضرب لي ظهري اضرب لي ظهري. بسم الله بسم الله. لا لا راح تليدي مور في ياسر ياسر ياسر. والمهر تاعها قداه هي وكذا وكذا. هاك اخواتها وخلاص الحاج. قداه اخواتها. احبس. ابوي هاش حاجة اخبار هذه ديها. لا يا ريتي البقله نتاعك بعيد. نسكت. ايوه قبل قلت لي ما عندهاش خوات. لا ابن عمها، ابن بنات عمها. قدها ذي تعطيها لنا، قدها تزوجها لنا. ها ب10، اعطوني 10. باش نجيب بقرة ما نديها. يا ودي اسكت علينا، يا لا اله الا الله محمد رسول الله. الدراري تاعك فين راه مش normal. يا ودي ما تراعيش ليهم، ما تراعيش ليهم، راني بعد نتزوج راني نقعد انا واختك نداوروا هذا القلم. والله ما تجيب. إيه. قدها قلت لي. ها قلت لك اعطيني 10 بنات عمها وخلاص. عقب صوبها. اعطينا 10. 10 راني نشري بيكم. اخوي اعطيهم اخوي. عيب عليك يا حشمية. ربي ما ترعيش ليها، مقلقة مقلقة. هذه قبل ما تدخل يا ما ترعيش ليها، يا لي ما ترعيش ليها، يا والله العقلقة هذه بلاصتها هنا الحاج. انا نشوف فيها واعرة، انا احسن. والله غير تشوفها هاك تهدر والله والو. لا لا فهمها. متهني. والله انا راه عندي جلول ذاك راه شيطان يا كبير. متهني يا. ايه. شنو يبغى يتسب فيا قدام الناس؟ تلاها راك ساعة وتبدا التاكسي. لا لا راه مصباح ياك سيدي مصباح. ها خويك عاقل وقابض روحه ومريح. ها انت ديما عزرانك اسي انت خرج لاخوالك ولا الاعمام. يعود مخول مخول يعود. شنو 10 ربي يهديك، انا ما جبتها بمليون تقول لي 10. ها بكري جيب بكري وتاع درك ماشي. وين حاضر انت جبتها مليون ولا ها جبتها انت وانا جبتها. وين حاضر انت كنت في كرشها لداخل. سعر انا لسه ما زدتش انا فكرت. يا امك ثاني ها عدات اللي عدات ها والله يرحمها. وكنتوما جايين خطاب ولا جايين تعافوا. شوف بينا ونصلوا عليه صلى الله عليه وسلم. لا ما نكثروا لا هضره لا والو. قال لك اللي طلبها مول الطفلة حطها بوي الطفل. قد هذه واحدة صح. واللي درك انايا باهي بوي وكذا ومنا ومن هي وكذا والمثل ندخلوا فيه ما كانش. معليش معليش يا خويا اللي طلبتها نعطوها لك. انا طالب الهناء. انا هنا كونك هاني. والطفل راه مش عاجبني. عيني يلعب ويلعب وعيني يلعب. ما عاد تعافروا ولا درك ولا واش. هذه راه يدور دور ويرجع عليا. ما عندو ما دخلك في الطفيل. حنا مدينة المراضي راك فاهمني وعطيناك المكتوب اللي راك قلت عليه. وتريقى روحها هي ثاني. لا مريقله هي ولا قدور على الشعرة. لا لا راه تجيك المرة الاولى كيما يقولوا مريقله ومن بعد تتبرم. لا لا مريقله. لا لا على حساب عينيها مرت لبي راهم قالوا واعرة. لا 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 والله ما صار. ويا بوي وتخاف توضر لي وليداتي. لا لا ان شاء الله اسمع. تهدي قوليداتك. وليداتي هادي. طيب لك البسيله، تغسل لك شيشك. تهني لك من كلش. يا احنا اشنو هذا روح الله يبارك تاكل كلش. تاكل كلش. ولا تاكل كلش. ما تبداش تشرط عليا. ولا برية تاكل كلش قلت لك سقسيني نقول لك. راني نهضر يا حاج انا نعطيك سلعه. لا لا ربما تبدا تقول لي هات لي اللحم وهات لي التفاح وهات لي حاجة اسمعني صلي على النبي. لو انا راهم خاطبوني فيها رابعه ولا خامسة وما حبيتش نمدها. والله ماكش عزيز عليا والله ما تديها ومسقسي عليك في الغياب قالوا لي عاجبونا ولا باز به. يا فاقهم تحشيلو بوي راه يحشيلك. اسف على الحاجة. يا جلول. ابوي حق تعرفني مانيش اللي يحشيلك. يا جلول تحوست لي نضربو قدام الناس. اسف على تقول رانا يا جلول انت اللي قال بط ولا واش. يا خويا بالعافية. يا خويا ربي يعوضك السلعة تشوفها ان شاء الله. نقراو الفاتحة. يا خويا ان شاء الله. هز الفاتحة. بسم الله. صح فاتحة. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. امين امين ولا الضالين. يا خويا الله يجعل كلش مبروك. الله يبارك فيك سي الحاج ربي يعوضك. بارك الله فيك. يعطيكم الصحة. بارك الله فيكم ربي يجازيكم ان شاء الله. شوف لنا الطريق شوف. ارواح ارواح. بصارك عايش قد وياها ارواح. دار دار. تفضل الحاج تفضل سي الحاج. شنو هي الحاج وش فيك؟ تفضل. نشوف فيها خرجت تجري. لا لا انا قلت لها روحي نام الحياة اشرح يا قابله هي. يا وقاء. اسمع وقيل انا نصوك ذر ولا ناصرك وراها شاورتها تا. يوم سقسي يا العاج وش بيك؟ يا خويا الله يربح الله يربح. المهم روح روح. بركي بركي بركي. يا وليداتي ان شاء الله تكتب. والله يا ودي يا ديما دايرين لي المشاكل ديما على العام. روح روح ربي ديما ري. أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.